السلام عليكم وأهلا بيكم في حلقة جديدة من بودكاست على خطى الحبيب. بنعيش فيه معاني الإيمان والرحمة، وبنتعلم سوا إزاي نمشي على خطى الحبيب صلى الله عليه وسلم خطوة بخطوة. في لحظات في حياتنا بنقف فيها محتارين، هو ليه حصل كده؟ ليه اتأخرت الحاجة اللي أنا كنت مستنيها؟ طيب ليه الطريق اللي أنا كنت شايفه خير اتقفل فجأة؟ ساعات بنزعل وساعات بنحزن وننسى ان يمكن ورا الموقف اللي وجعنا ده خير كبير جدا احنا ما كناش شايفينه. كم مرة قلنا بعد ما مرت الايام الحمد لله انها حصلت كده، لعلها خير. النهاردة يا اصدقائي هنتكلم عن معنى جميل بيخلينا نرتاح ونرضى، عن سر من اسرار الايمان، عن كلمة صغيرة لكن مليانة طمأنينة، وهي لعلها خير. في يوم من الأيام كان في راجل صالح خرج في سفر طويل ومعاه الخادم بتاعه الأمين، وأثناء الرحلة اتجرح في صباع في إيده، مجرح بسيط كده. الراجل ده زعل جدا وقال يا رب أنا في طاعة، ليه يحصل لي كده؟ لكن الخادم بتاعه بابتسامة هادية وجميلة قال له لعله خير يا سيدي. طبعا التاجر ده اتضايق وقال له خير ازاي وانا بتألم؟ لكن بعد ساعات اتعرض لهجوم من جماعة كانت بتعبد الأصنام، أخدوا كل اللي معاه، لكن لما شافوا إيده مجروحة قالوا ده مش كامل الجسد، مش هينفع قربان، فأطلقوه ونجا بحياته. ساعتها بكى وقال سبحان الله، الجرح اللي وجعني كان سبب نجاتي، لعلها خير. فاحنا أوقات كتير في حياتنا بنعيش نفس الفكرة، بس بننسى إن ربنا شايف الصورة كاملة واحنا شايفين بس اللقطة الصغيرة. تتأخر عن طريقك فتتضايق وتكتشف بعدين انك كنت بعد الشر ممكن تتعرض لحادث. تترفض من شغل كنت بتحلم بيه، لكن تتفاجئ ان الشغل التاني فتح لك باب رزق اكبر واكتر راحة. تتأخر عن حاجة كنت مستنيها وتكتشف بعد فترة انها جت في توقيت افضل من اللي انت كنت متخيله. حد يبعد عنك وتزعل جدا، وبعد شهور تكتشف ان البعد ده هو اللي انقذك من تعب كبير. وطبعا في القرآن الكريم ربنا ورانا المبدأ ده في مواقف عظيمة جدا، زي مثلا قصة سيدنا يوسف عليه السلام لما اترمى في البير واتظلم واتباع على انه هو عبد، بس كان كل ده كان طريق لان هو يبقى ملك. ولما قابل اخواته بعد السنين دي كلها قال لهم انه من يتقي ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. يعني اللي كان باين انه شر كان خير ربنا مخبيه ليه من سنين. وطبعا قصة سيدنا موسى والخضر عليهم السلام لما خرق الخضر السفينة وقتل الغلام وأقام الجدار. موسى عليه السلام كان مستغرب جدا من كل التصرفات دي، لكن في النهاية عرف ان ورا كل موقف حكمة. السفينة لو ما كانتش اتخرقت كانت هتتاخد ظلم، والولد لو كان عايش كان أهله هيشقوا بيه، والجدار كان تحته كنز ليتيمين. فكل أمر شكله قاسي كان فيه خير خفي. والنبي صلى الله عليه وسلم نفسه عاش لعلها خير في حياته. لما خرج من مكة كانت لحظة ألم شديد قوي عليه، لكنه رجع بعدها فاتح مكة بعزة ونصر. ولما مات ابنه إبراهيم قال النبي صلى الله عليه وسلم إن العين لتدمع وإن القلب لا يحزن ولا نقول إلا ما يرضي ربنا. يعني حتى في الحزن كان فيه رضا وتسليم. وربنا قالها واضحة في كتابه الكريم، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. يعني ممكن تحب حاجة وهي شر ليك، وتكره حاجة وتكون هي الخير ليك. علشان كده المؤمن دايما قلبه مطمئن، مش لأنه فاهم كل حاجة بتحصل، بالعكس، بس لأنه هو واثق إن ربنا مش هيختار له إلا الخير. وده مش كلام بس، دي تجارب ناس كتير قوي حوالينا. أكيد كلنا عشنا تجربة أو اتنين أو أكتر مع الناس اللي بنحبهم. طيب فكر كده، كم مرة حصل لك حاجة كان الظاهر ليك
ان شكلها مؤلم قوي، لكن بعد فترة قلت من قلبك سبحان الله لعلها خير. يمكن تأخيرك عن حاجة أنقذتك من شر، يمكن الفقد خلاك أقرب للجنة، يمكن الوجع فتح لك باب رضا. ربنا دايما لطيف في أقداره، حتى لو مش شايف الخير ده دلوقتي هيجي يوم وتقول سبحان من دبر في أحسن التدبير. يمكن الخير اللي بتدور عليه هو اللي بيدور عليك دلوقتي، بس مستني اللحظة المناسبة عشان يوصلك. وبكده نكون وصلنا في نهاية حلقتنا النهاردة من على خطى الحبيب. افتكروا دايما ان كل لحظة في حياتنا فيها حكمة من ربنا، وكل حاجة بتحصل لنا لعلها خير. واستنوني في حلقة جديدة نحكي فيها قصة جديدة ونتعلم منها خطوة جديدة على خطى الحبيب صلى الله عليه وسلم.